سمحوا لي، اولا ما سبقليش قدمت لكم الاخ نتاعي الاصغر، هذا الميلودي بلاش. الان راه صبح موظف معنا في الوكالة نتاعنا، وراه حنا عطيناه واحد المنصب، واحد المهمة ديال انه هو اللي غادي يبقى يمثلني غيابيا، فهمتوني؟ فهمناك، نعم حسن. نعم سيدي. اوه، دغيا لقى خدمه. ايوا شنو فيها الغول؟ عندك شي مانع؟ لا لا، يستاهل يستاهل الى اخره. تماما، نعم، هو الرجل المناسب في المكان المناسب. شكرا شكرا ابو سكا، شكرا على هذه العواطف النبيلة والجياشه اللي كتدخل السرور على القلب وكتبعث نوع من القشعريره في الجسم. شكرا شكرا. هو في الحقيقة السيد المدير، هاد خوك، انت الا ما خدمتيش شكون اللي غادي يخدموا لك؟ عطلت نظام. تفضل دكتور، عفوا، الدكاتره، تفضل. الإخوان الرفاق، ليكن في علمكم أنا كنعلن أمام الملأ والتاريخ يسجل هذا التصريح ديالي اللي كنعبر فيه بكل حرية وكنعلن فيه بأن هذه الخدمة هذه راه أنا ما بغيتهاش، هي اللي جات بوحدها عندي. من بعد هذه المداخلة القيمة نتاع السي الميلودي غادي ندخلوا مباشرة للموضوع نتاعنا. يلا تفضلوا، شكون اللي عنده ما يقول؟ نقطة نظام. تفضل الميلودي، تفضل. قبل ما نبداو الاجتماع نبغي نأكد الإخوان الرفاق بأن هذا الاجتماع ديالنا هو اجتماع غير قانوني، لأنه ما توصلناش بالدعوة ديال الاجتماع وفيها جدول الأعمال مسطر، إذا اجتماع غير قانوني. الميلودي، واش انتم متفقين مع الاخوان؟ متفقين معاه؟ انا مع السي الميلودي. حتى انا زيدوني معكم. اكيد، جدول الاعمال شيء ضروري ومؤكد. ياكو ياكو اصحابي، ياكو احبابي، ياكو اخوتي، ياكو درتو فيا صافي. انا بالحق انا قلت مع راسي جالس جالس انا نعيط لخوتي، شحال هادي ما شاهدوني، يتمتعوا بيا السعادة ما درتو فيا. ايوا سيدي بناقص، حتى انا بناقص هذا الاجتماع، ما داير معاكم اجتماع، وشوفوا مع من تتابعوا ابتداء من تاريخ اليوم انا غادي نسد على الاجتماع. لا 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 لا، نعم، ما تفهمناش غلط. شوف، بغيتينا نعملوا جدول الاعمال نعملوه، ما بغيتيناش نعملوه ما نعملوش. القرار الاول والاخير كيرجع لسيادتكم السيد المدير العام المركزي. شكرا. نعمس، انا مني قلت لك انا متفق مع السي الميلودي، غير كان حيت هو جالس معايا هاد الايامات الى اخره. شوف، الا بغيتيني نجري عليه انا مستعد نلوح ليه هذيك الباليزه في الزنقه. اش دانا نتلح عليه ولا يلوح لك؟ دابا حنا هذا خروج على الموضوع، حنا كنهضروا في حاله وانت كتهضر في حاله اخرى. حنا نقول لكم انا حنا خصنا نجتمعوا بلا ما تفقصوني، بلا ما تعصبوني، بلا ما تنرفزوني. واه مالكم حاطين عليا؟ شنو درت لكم؟